والله وبالله وتالله من يقول هذه الكلمات وهي مجربة، من يقول هذه الكلمات والله سيفتح عليه. لو كان عندك محاضرة، لو كان عندك صلاة بالناس، لو كان عندك أي أمر تهتم له، لو كان عندك أي أمر يشغل ذهنك، لو كان عندك أي أمر يحزبك، التجئ بالله وقل اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي.